وابن الشيخ جهل وعودة القرقوبي. سمع سمع. اتوقع، لانني اعلم انه في بعض النوادي كاين لاعبين اللي متهمين، نقول متهمين بتناول المنشطات او تناول مواد محظوره. شوف انت، انا pour moi c'est des drogués، donc mais faut pas نخبيو. نخبيو. نخبيو، من بعد ويتوشي 400 مليون ولا هو certain كيف يجيك l'entraînement، يجيك انت تقول او يمشي بال ralenti، تقول panda، panda هذاك يمشي هكذا بال ralenti برك. انا تمسخر، انت جاي تخافو يمشي لك هكذا، سيد ما على بالوش ولا في سطاد ولا في jardin d'essai ولا راه في غابه بوشاوي ولا برك. لا حول ولا قوة إلا بالله. des enquêtes، قال في ال club فلاني est-ce que عندهم اللي Suspect. يعطيو لك. يعطيو لك. تعطي survêtement يبيع لك كل شيء، ما تخسرش، يعطيو لك تاع ال club تلقى يعطيو لك كاع شكون هما. في المنافسة القاريه، sans citer de noms، des joueurs تاعهم comme par hasard la veille تاع الماتش قال لك نحاو من القائمه، خافوا من l'antidopage. هذه oui، هذه تاع la CAF. وهنا كاين complicité كان de certains entraîneurs، ils sont malhonnêtes، certains entraîneurs sont pas honnêtes du tout. على بالك بلي tel joueur يلعب عندك وعلى بالك ماشي 100%، 200%. بلي يعمر راسه. بلي يعمر وما تنجمش تهدر. هذه انا واش مرجوليه اللي بقات القوالو. إنا لله والدعم. السلام عليكم الخوت، يعني كلشي مزيان؟ بغيتي تضحك تفرج ليا في هذا الفيديو. علي بن الشيخ والقرع تيهضروا على داكشي ديال القرقوبي والمخدرات، داكشي اللي كاين في البطولة الجزائريه، مع ديما تيهضروا عليهم. وليد صديبي يدير لهم خاطرهم قلع جدار، دار واحد اللجنه، قال لك بعد بحث على اللاعبين اللي تيتناولوا هذاك الشيء، وداروها في هذا الكاس اللي فات. والبارح كانت واحد النهاية ديال واحد الكاس، وتخيلوا معايا قبضوا اللاعبين كلهم، داروا لهم قرعه وستة وجوج وداو لهم هذاك الشيء للمختبر وقال لهم غادي. واش هذه هي اللجنة صاحبي؟ والناس تتشوف اللي تيجري بزاف وداك الشيء، هادو لا، داروا لهم قرعه وهزوا واحد الجوج وقال لك اسيدي تسناو من دابا 3 ايام وغادي تشوفوا هذاك. وتخيلوا معايا داك الطبيب اللي تيدير سميتو عنده واحد التليفون وبحال هذاك سامسونج سكا، وداك الشيء تمشى في 2014 مينا حنا، وهو قال لك باش يشوف العينة وكذا. غادي نوريكم هاد التليفون هذا، والله تتشبع ضحك بالله. والناس اصاحبي قاعدين تيتفلاو، هادو ما فين عايشين اخويا. يلا الدراري خليكم بهذا الفيديو، راه زوين بزاف ومسرحيه والله العظيم. وما تنساوش ديروا اللايكات والتعليقات، وديما مغرب طلع. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد أولا بأول. علي بن شيخ، كيف ترى هذه العودة لمكافحة المنشطات ولهذه اللجنة التي ستختار بعض المباريات، وكاين لاعبين كما في السوبر كان فيه قرعة باش خيروا deux joueurs من كل فريق، ويقال بأنها ستتنقل حتى فجأة للتدريبات؟ انا علاش يدير القرعة؟ دير القرعه، احنا اللي يروحوا يديروا l'antidopage يشوفوا la performance تاع les joueurs، اللي يجري بزاف ما يحبش، هذاك اللي نزقيلو. انا ما نديرش اللي يكون suspect. ماشي suspect، نشوف انا واحد ما يحبش، تقول عنده deux poumons، انا نزقيلو ومن بعد ولا صافي بصحته، contraire. بصح ما نديرش قرعه، انا طيح في واحد راقد قاعد تلعب 2 دقائق ما كان والو صافي. لا لا، دير لي هكذا خير لي، لا وين كاين الجرا بزاف والزغيط بزاف. وكاين اللي ماشي يجري، كاين اللي بالك مخدرات وما يجريش. لا. كي دير قرعه تقدر تطيح فيه. لا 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 لا، اسمع اسمع، ما كانش من هذه. اضرب la cocaïne، la cocaïne تزيد لك تولي تجري. la cocaïne يضربوها الناس تاع اصحاب الليل، اللي باش في الليل ما يرقد 3 ايام وهو يسهر، donc هنا يريح واقف ويجوز عليه كي TGV. Non، كاش من هذه دائما لا في ال terrain قادر هكذا هكذا، السيد يجوز عليك كي البلدوزر تقول لي. صح، ماشي نشوف championnat des joueurs ما يجوزوا كي البلدوزر. لا لا، كاين وتعرفهم انت ونعرفهم كاع كيما رانا. خير. يجري يجري بزاف، يجري على فايده، يجري على انت أو, يجري. او يدير هذاك واسمو كيما كان مرسلي يجري في الاخر، يجري c'est-à-dire يجوز عليك، يطيح عليك، يدريبليك، يدير كذا، عنده صحة un peu plus que toi اللي انت، parce que كي دير un effort زوج تولي تريكيبيري، هو ما عندوش le temps de récupérer او tout le temps récupération. بعد المنشطات. Bien sûr المنشطات. انا suis d'accord، يعطيهم الصحة اللي داروها، بصح il faut pas هذه ال tirage au sort ليا غير ينحيوها. L'entraînement même s'il faut يروحوا لهم للديور à partir de 10h30، 11h du soir، ما يكونوش في الدار هما، بصح يصدموا يسينيالو بلي ما مشي يجوا للديور. C'est comme ça خو، il faut تنظف الكره الجزائرية. كيما تصرف في ال cyclisme. كيما تنظف le sport. يروحوا لك للدار يعني. Le sport c'est un sport sain. ولا دوكا انا الحاير، انا normalement السيد رئيس الاتحادية normalement يدير قرار ولا كاش تزقيولو بلي club اللي يسيني الواحد ومعروف بلي يحب هذوما، même ال président يروح radier à vie ويتبعوه، ما تسينيش لهاد الناس هادو. Faut تصفيو الكره الجزائرية بركاونا أو. تعتبر بانه بعوده هذه اللجنة ستسقط بعض الاسماء؟ هل تعتقد بانه كاين اسماء ربما او كاين ناس ربما راح تخاف ولا كانت دير هذه les pratiques تولي ما ديرهمش؟ يولي ما يديرهمش. انا ما شكيتش ما يديرهم سمانه زوج خلاص مشالو في الدم، رضوان مشالو في الدم برك. انا لازم يروح يدير une cure، ما نعرف c'est les médecins في هذه ماشي انا، ولكن يديروا لها حسابات بالبزاف، يديروا لها حسابات. وشنو اللي يروحوا يديروا؟ يخيروا اللاعبين. رانا في العواشر، يكونوا honnêtes مع ربي سبحانه ومع هاد البلاد هذه. ما تسينياليش tel joueur ولا tel joueur تكون رايح parce que typique ولا بالكو. ولا يغير لك ربما. بالك بالك، il faut être intransigeant. les tubes ما لازمش يتغير. عندك responsabilité، الضمير مع الفريق، مع la fédération اللي تاقت فيكم ودارت لكم هذه المسؤولية هذو، ومع الضمير مع ربي سبحانه، خاطرش تهلك نتايا المجتمع. وكان حاجة واحده، انت كي تشوف انت انا pour moi c'est des drogués، donc mais faut pas نخبيو. نخبيو. نخبيو، من بعد ويتوشي 400 مليون ولا هو un jeune من تحت طالع، كي يشوف هذاك او دار كروشي او طاح او 400 مليون drogué، بصح ها مليح مالها تبوسي la jeunesse la drogue خويا. Il faut être sans pitié، هنايا ما كانش اللعب. parce que يولي هذاك اللاعب يقدر يولي مثال la jeunesse. لا، واش قال عليه je le partage entièrement. على سبيل المثال نعطيك par exemple عليه le Tour de France، تاج بوغاكار هذاك اللي دائما chaque fois يوصل l'arrivée يجوز automatiquement l'antidopage. هذاك بوغاكار. هما في ال cyclisme وفي حتى في العاب القوى يروحوا لك حتى للمنزل. le premier تاع الالعاب القوى اللي par exemple le 100 mètres، 200، يجوز automatique l'antidopage. mais هذيك باينه، parce que باين شكون فاز، رياضة فرديه. لما تكون رياضة جماعيه، généralement حتى في la Coupe du monde ولا في la Coupe d'Europe يديروا القرعه، ما يخيروش joueur كيما يقول لك اللي يجري، هما يديروا القرعه. علاه؟ parce que يقول لك انا ما نقدرش نسيبلي، ما على باليش، يديروا قرعه في نهاية الاسبوع، انت وزهرك. parce que généralement انا نهضر Coupe du monde، Coupe d'Europe، حتى المنافسات في اعلى مستوى، يديروا généralement la FIFA تقول لك ندير القرعه، mais تقدر تبدل القانون. قبل ما دير القرعه، كيما تقول، parce que تقول ما عرفهمش، ديروا l'enquête على في les clubs، ديروا des enquêtes. قال في ال club فلاني est-ce que عندهم اللي يعطيو لك، تعطي survêtement يبيع لك كل شيء، ما تخسرش راسك، يعطيو لك tel club تلقى يعطيو لك كاع شكون هما. من بعد نهار تروح دير هذاك الماتش باين، روح direct ليهم. Des fois la FIFA cible. Par exemple, en 90, Maradona a été ciblé. Non, non, ما نهضرش على 90. بعد 90 قانون يقول c'est tirage au sort، كل القوانين تقدر تراجع. في 90. 90. مارادونا été ciblé. été ciblé par rapport c'était قال لك مش حاب ندخلوا. mais هو كان يتناول. ايه، كان suspect هو، لانه لا، لانه حكموه. c'était récidiviste، كان حكموه. يعني justement سؤالي كان يكون ليك حول هذا: هل من نهاية الموسم تتوقع سقوط بعض الأسماء في البطولة الوطنية في فحص المنشطات؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال صعب. est-ce que نتوقع، c'est-à-dire que j'ai des soupçons، هذا واش حبيت تقول؟ انا نقول لك بلي انا اتوقع، ما هو سؤال صعب، انا اتوقع لانني اعلم انه في بعض النوادي كاين لاعبين اللي متهمين، انا نقول متهمين بتناول المنشطات او تناول مواد محظوره، ومن بعد c'est هذه اللجنة هي اللي تقوم بالعمل تاعها. من الناس كامل على بالهم بلي كاين des clubs، des joueurs معروفين بانهم يتناولوا مثل هذه المواد المحظوره. دوك من بعد لا sont ciblés ولا لا لا، je sais pas. ولكن الفراغ هو اللي خلى les joueurs يديروا واش يحبوا، de toutes les façons ما يصرا والو. mais maintenant quand ils vont savoir كاين اختبارات في نهاية المقابله، انا نظن كاين بزاف الناس اللي ils vont se calmer، j'espère. mais toute façon l'objectif تاع ال retour تاع l'antidopage c'est de démasquer لا يتريشيو. ان شاء الله اللي يحب يكمل يبقى يخلص. هذا القرار هذا نثمن هذا القرار، ولازم هذا اللجنة اللي راح دير هذه لازم تكون sévère، تكون صارمة مع اللاعبين وتكون transparente، باش هكذا تكون عندها مصداقية même الناس. parce que علاه؟ في بعض الاحيان كاين الشك يراود في المجتمع، يقول لك non، خدموها له وكذا. ماذا بيا تكون la transparence. كيفاش خدموها له؟ la transparence في بعض الاحيان. إيه؟ هذه c'est un tube يروح للخارج الوطني، يعاود يولي positif ولا. شفنا un cas، on l'a même traité ici في بالهداف، on l'a traité ici، le cas تاع اللاعب نايلي، تكلمنا عليه هنا يا اخي، هو وقال لك انا بريء ومانيبيولاو لي les analyses تاوعي، وهذا ماذا بينا ما نزيدوش نوصلوا نطيحوا في هذيك الغلطه، باش comme ça كي تكون la transparence تمد الثقة للاعبين، تمد الثقة même للمجتمع، لانك اليوم لو كان تبدا غير تمشي غير شوية شك رضوان إيه، تقدر l'opération هذه ما تنجحش، ولازم تروح ثاني تمشي للتدريب، ماذا بيا تمشي même للتدريب كيما راهو معمول به. علي بن شيخ، هل تعتقد أن بعض النوادي متورطة، les complices في بعض الأمور اللي تتعلق بتناول المنشطات؟ كيف؟ je m'explique. متورطة لأنها تعلم في بعض الأحيان أنه عندها لاعبين suspects، يعني مشكوك في أمرهم فيما يخص تناول المواد المحظورة، لكنها لا تقوم بأمر سهل جدا. الآن مع تطور العلم كاين ال matériel او كاين جهاز، بامكان هذا الجهاز يوميا في التدريبات، هم يديروها حتى في اوروبا، ودارها نادي عاصمي في وقت ما منذ 10 سنوات تقريبا، جاب واحد الجهاز يوميا في التدريبات تجوز على هذاك الجهاز قبل ان تتدرب، اذا كنت suspect. تقدر تجوز على مجلس تاديب، يعني تتناول مواد محظورة وتعاقب. وبالتالي النوادي الجزائرية كان بامكانها ان، خاصة اليوم النوادي كلها عندها شركات، هذه النوادي اللي عندها شركات ما تصرفش اموال كثيرة لو تجيب هذا الجهاز اللي يثبت بانه اللاعب تناول مواد محظورة منذ 24 ساعه، وتقدر توقفه حتى في التدريبات بلا ما تستنى الان يجوك على خدعه، الاتحادية الجزائرية تبعث لك البعثة ولا مور الماتش tirage au sort، ومن بعد تحكم كرشك بالك وبالك وبالك بتتناول، يا ودي تباصيك روحك وتباصي ال club. هل الفرق كانت قادرة تتفادى مثل هذه الامور بما انها تقدر دير l'autocensure ليها نفسها؟ لازم يكونوا رؤساء تاع les clubs هما يكونوا honnêtes، هما يكونوا honnêtes، parce que شحال من président تاع club هم عارفين les joueurs اللي تاعهم، وهم عارفين اللي يدروكيو، وهم عارفين ويديو des sommes كبار وكلش sont complices. اللي حب حب واللي كره كره، certains responsables de certains clubs sont complices. على بالهم يعني. complices، قابلين سامع، يعرفوا بلي tel و tel tel joueur يضربوا هادشي ومغمضين عينيهم. ما كاش اللي يقول لك مانيش عارف، الشارع كاع يعرف. كي شوف lorsque الشارع في الزنقة كاع les supporters تاع tel club يبدا يهضر غير على هذه، تاع رئيس ما يسمعهاش؟ يسمعها. يسمعها يسمعها، وعلى باله كلش، على بالهم، sont complices complices complices. ما تقوليش complices. il faut éradiquer ce fléau. وال président اللي سيني ال joueur كيما هذا ما يقولش مانيش عارف، parce que هذه la mode ولا c'est كاين يقولوا ماناش عارفين. ماناش، لا لا، عارفين، يعرفوا كاع les clubs شحال متفاهمين داير هما certains متفاهمين. اللي يهضر على les présidents clubs، لازم تهضروا على الاطباء في les clubs aussi qui sont complices. Les médecins، صح. Il y a des cas où les médecins هما اللي يمدوا des produits parce que على بالهم ما كاش المراقبه، باش la performance تاع les joueurs تاعهم تكون، surtout كي يكون ماتش صعيب هكذايا، un match au sommet، يمدوا هذه ثاني les médecins. Est-ce que ال médecin يمد la cocaïne لل joueur؟ انا لا، مانيش نهضر. لا، مش كوكايين، صح، يقدر يكون certains. صح عليه les médecins، كيما قال لك محلف، كاين في les clubs اللي يقدر يعرف joueur تاعو لا راه فيه، راه عادي ولا ماهوش عادي. D'accord معاك. انت كطبيب normalement تعرف تشوف joueur، قال هذا ماهوش normal. كاين des joueurs يجوا في عالم اخر، قال اسمع. بصح سقسيتو انتم ك journalistes les médecins، ربما يقول لك احنا سينيالينا ال président ضرب النح. ضرب النح، oui. Il faut faire cette enquête aussi. C'est vrai، على كل حال. شوف رضوان، في اعلى مستوى اللاعبين tout est contrôlé، tout est contrôlé، la nourriture contrôlée، كيما قال لك سمير، le médicament، même le médicament، parce que سمير me semble il y a une liste de médicaments اللي فيها هذه l'amphétamine وكاع، le médecin ne la prescrit pas aux joueurs parce que au risque d'être testé positif. في الاخر هذه ثاني لازم اللاعبين، يعني même aussi le plan la nourriture et tout ça، لازم اللاعب يحرص روحه من كل هذا. لازم التوعيه. لازم توعية. لا، le fait déjà، le fait كي داروا هذا القرار الان بعوده مكافحة المنشطات، اعتقد انه الكثير من اللاعبين الان يولوا يخافوا. يديروا حساب. يديروا حساب. يقول لك انا كان يحكموني، la carrière تاعو 400 مليون ولا ما شحال يدي، c'est 4، دوك 4 سنين ما يزيدش يلعب، ça veut dire تتوقف المسيرة الكروية تاعو. ولو انه سي علي بن شيخ، ايضا يجب ان نذكر بانه كاين اللي خرجوا عليهم دعايات وما كاش منها. كاين اللي في بعض الاحيان اللاعبين بيناتهم يقدروا غيرة في الغيره، ولا يقدر يوسخ واحد، انا نشوفها، يقول لك هذاك او يشرب الدواء او يشرب هذو les capsules او يدير كوكايين، وهي ما كاش منها يعني. واش عليه، ما كاش منها. بصح نتايا la commission هذه تاع l'antidopage، انا les joueurs يخرجوا دعايات على بوحنيكه ورشيد، خليهم يخرجوا دعايات. بصح انا كي نبعث لهم نهار ال jour J يروحوا ما يصيبوا ما كاين والو، ما كاين والو، خليهم يهضروا، ما نحصلوش في الدعايات. ولا انا نهضر لي على الناس اللي على بالهم، على بالهم. على بالهم، على بالهم. بالك في بعض الاحيان يخرجوا عليهم دعايات. على بالهم، على بالهم، وانت تعرفهم encore mieux. والله ما تعرفهم مليح، تعرفهم مليح، وانا نعرفهم وهذا يعرفهم وهذا يعرفهم، كاع نعرفهم كاع. اللي راهو تبع ال football يعطي لك شكون هما. لا، هكذا. ايه، يعطي لك شكون، ما كان لا هكذا، لا. يعطي لك شكون. يعطي لك شكون، يعطي لك، c'est les joueurs même اللي يقول لك هذا يدير يدير. وكي تشوف ال rendement تاعهم تصيبو، تشوف certains كيف يجيك l'entraînement، يجيك انت تقول او يمشي بال ralenti، تقول panda، panda هذاك يمشي هكذا بال ralenti برك. انا تمسخر، انت جايب كابو يمشي لك هكذا، سيد ما على بالوش ولا في سقد ولا في jardin d'essai ولا راه في غابة بوشاوي ولا بركاونا بركا. على بالكم كاع، على بالهم كل، tout le monde le sait، tout le monde sait، c'est tout. لا لا، كاينه حاجة اللي ناكدها لك، اللي هذه صح على بالنا بها، انه quelques équipes، بعض الفرق اللي لعبت المنافسة القارية sans citer de nom، des joueurs تاعهم comme par hasard la veille تاع الماتش قال لك نحاو من القائمه، خافوا من l'antidopage. هذه oui، هذه تاع la CAF. وهنا كاين complicité كانا de certains entraîneurs، ils sont malhonnêtes، certains entraîneurs sont pas honnêtes du tout. على بالك بلي tel joueur يلعب عندك، وعلى بالك ماشي 100%، 200%. بلي يعمر. بلي يعمر، وما تنجمش تهدر. هذه اسم رجوليه اللي بقات في والو. هل يمكن القول انه الان عدنا للشرعيه؟ لانه على مدى سنوات يقال بانه كان فيه كانت غالية انك تقوم بهذه العمليه، خاصة مع الذي حدث في الاتحاد السوفيتي على مستوى البعض كان يقول باللي كانوا ياخذوهم الى سويسرا ثم الى بلد اخر في اوروبا. اليوم تم تسريع هذه القضية وكانت من بين الشروط او من بين النقاط الذي اصر عليها رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم يوم انتخابه. اليوم بعد الفار يمكن القول انه نقطة تحسب للاتحاديه انها اعادت تشكيل لجنة مراقبة المنشطات. لجنة مراقبة المنشطات كان في السنوات الاخيرة وبعد حبست العام اللي فات. لا، ما كانتش في السنوات الاخيرة. لا، كان الدكتور دمارجي تكلمنا. لا، مش هذه المره. لا، مش هذه المره. وماشي في الاتحادية السابقه وماشي الاتحادية اللي قبلها وماشي الاتحادية اللي قبلها ايضا. توقفت منذ سنوات سي رشيد. شحال à peu près؟ انا ما عنديش la date. انا عندي à peu près 2 ans. لا، مش 2 ans، لا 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 لا، 2 ans لا لا لا. لا، 2 ans. لا، 3 ans minimum. يهم لانه الاتحادية السابقة لم تكن هناك لجنة مراقبه. السابقة c'est sûr. ما كانتش، يعني اكثر من 4 سنوات رسميه، هذه انا متاكد منها. شوف، ممكن حبست vers 2021 هكذا. لا، قبل. 2021 كانوا. اعطيني des cas اللي حكموهم في 2021 ولا 2019 ولا ما كانوش. mais كاين des y a des cas y a des cas. اعطيني، ما يكونوش بزاف des cas، normalement نذكروا على الاقل واحد. في البطولة la Ligue 2 كان au moins زوج. هذيك في 2017. لا. لا لا. في 2017 غسيري كان فيه، غسيري كان فيه ايضا لاعب نصر حسين داي ايضا. كان فيه لاعب الحراش. هادو كلهم كانوا في 2017. منذ ذلك الوقت انا ما شفيتش بانه كاين des cas هضرنا عليهم في القناة تاعنا. انا كل اسبوع نديروا حصه. معليش. لا، ما عليه. نتكلموا على المستقبل. C'est une très bonne décision لحماية الرياضه. مهم جدا انك اليوم شغل هذوك les départs تاع فورمول 1، واحد يديماري هنا، واحد يديماري هنا، هكذاك اليوم football. ماشي بالضرورة ياخذوهم على جال المنشطات من اجل ان يكون ال parcours او يكون ال rendement تاعهم مليحه. في بعض الاحيان كاين تناول مخدرات، في بعض الاحيان تناول الكوكايين، في بعض الاحيان تناول الحبوب المهلوسه، وهذوك الحبوب المهلوسه ماهيش بالضرورة دير لك كيما راك تقول. تكون anabolisants هادو رضوان يزيدوا لك في القوة شويه. يزيدوا لك في القوه، mais ما ياخذوهمش اللاعبين باش يكون يوم المباراة في وضعية رائعة او يكون من الناحية البدنية صحيح. بالعكس، ياخذهم لانه متعود. يعني على تقول شغل 2 en 1، en même temps نحاربوا ظاهره المخدرات و même temps يعني le dopage. Non، هذه مليحه، هذه c'est une très bonne chose خدتها الاتحاد الجزائري لكرة القدم. هكذا اللاعبين يخافوا. يخموا déjà في هذا الامر، ما يزيدوش يديروا هذا، وخاصة ان نتمناو ان شاء الله باش يعني ال laboratoire اللي يدير هذه ال test publie les résultats باش هكذا يكونوا مثال للاعبين الاخرين لان يلا الخوت، وصلنا لنهاية الفيديو. الا عجبك الفيديو ما تنساش ديرنا واحد ال like واحد التعليق، ولا ما كنتي مشترك اشترك معنا في القناة باش يوصلك اي جديد. وكما شفتوا الاعلام الجزائري دابا تيبينوا لنا زعما بوليد صادي راه خدام وكذا، ولكن هادشي كله راه ما منو والو، وكل شيء تيتقرقب عندهم في هذيك البطولة الجزائريه، ما كاين شيء. هادشي تنضلو نسمع في البلاطوات، واديروا لنا واديروا لنا، ما غادي يدير لكم صادي والو. مثلتوا عندنا في هذا الكاس في هذه النهايه، ولكن من بعد ما كاين شيء. يلا الدراري، علقوا على الفيديو وتهلاو.